سلام جميلات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ايوا قولوا لي مبروك، الميكرو جديد جا وهو اللي خدامه به دابا، ما بغيتش نحط لكم قصة حتى يجي. ايوا نتمنى الصوت يكون واضح وما كاين حتى شي صداع، راه كندير جهدي باش انه ما يتسمع حتى شي صداع. خلوا لي تعليقات ديالكم، قولوا لي واش الصوت واضح وزوين ولا لا. بلا ما نطول عليكم دخلوا مباشرة في قصة. انا هي اللي راجلي وعدوزتي دوزو عليا العذاب، كرفصوني في حياتي وراوني الويل، ولكن في الاخير رديت طاقتي واللي درت ليه عمرو ما ينساه. انا مريم وقصتي كتبدا نهار جاتني المراهقة الصقعه، خرجت عليا وخرجت لي على حياتي. بداتني يامات ال collège وجاتني على الماكياج ونقاد الحالة، ما بقيتش كنسوق لشي واحد، بغيت غير نماكي ونقاد حالتي ونخرج نمشي. شحال من مرة كنماكي ونخرج ما كيشوفني حتى شي واحد، حتى النهار اللي حصلني با جاية من المدرسة ويلقى وجهي مزوق. وهذاك النهار من زهري العوج با جا من الخدمة بكري وشافني. مال فانا عارفه وقيتو كنجي قبل منه كنغسل وجهي، وعندنا واحد الطواليت حاشاكم عند الباب عند الدروج، عاد كتدخلي للدار. ديما كندخل كنغسل فيها وجهي وندخل للدار، ولا نمشي ليها نقاد وجهي ونخرج منها، ما كيشوفني حتى شي واحد. هذاك النهار ما غيتلاقى معايا غير في الزنقة مزوقه وجهي. داكشي اللي دار ليا ندمني على النهار اللي فكرت نماكي فيه وجهي، وقال لي شتي هاد المرة نحصلك دابا ملي دايرة الماكياج يعلم الله شنو دايرة معاه، ولكن هاد المرة نحصلك يا بنيتي حتى ديك المدرسة ما باقي تشوفيها. وعلى انا تسوقت غير دازت واحد المدة ولا ما عرفت شحال كنمشي بلا ماكياج ونجي، منين نساوها وانا رجع كي كنت عادة حليمة لعاداتها القديمة. بديت تاني كندخل للطواليت كنقاد وجهي ونقادو وعاد نمشي، ولكن انا راه جاتني على الماكياج ما على تصاحب لا والو، هما كيتسحاب لهم كنماكي حيت باش كنعرف شي حد ولا. انا جاتني على داك الماكياج الله يستر كنديرو عاد كنخرج. ايوا صافي كنديرو صافي حتى حصلني مرة واحدة اخرى. وهاد المرة ماشي حصلني هو، حصلني خويا ما يشوفني حدا ال collège. كنت خارجه وجهي مزوق كي الطعريجه وواقفه مع واحد الولد ما بيني وبينه حتى حاجة، غير كيقرا معايا. سولني ما عرفت علاش هذاك الدرس، قلت ليه اي ها هو عندي، قال لك خلي لي الدفتر ولا ما عجبكش، قلت نخليه ليه يلاه حتى يشوفني واقفة معاه حدا ال collège. ايوا فك هيا من وحلتيها. جابني حتى للدار ودار لي واحد الشبحه عمرني نساها في حياتي. ايوا ما يدخل غير با لقاه كيشبحني، مالك ما مالك؟ قال ليه ها لقيتها كدير واقفة مع واحد. قال لي قلت لك داك النهار على الماكياج الا حصلتك هاد المرة اش غندير لك، انت الماكياج وجهك كيداير وزايده حتى بالدراري. والله بنيتي ديك المدرسة لا باقي عتبتي فيها، مالكي بتخرجي ليا طبيبه، جلسي في داركم تيجيك ولد الناس وسيري غبري عليا وجهك، ما عندي ما ندير بيك. هادي اخر مرة باقي نشوفك في الزنقة، الا باقي نشوفك خارجه نقطع لك دوك الرجلين. ايوا صافي هذيك هي النهار الاخر ليا في المدرسة، ما باقيش عتبت فيها ولا شفتها. جلسوني في الدار وليت غير الشقة وتماره، الى حتى الخروج ما كنخرج الا ما خرجت مع امي ومشيت انا وياها وجيت انا وياها. غير الدار ديري هادي ديري هادي، الحمام اللي كنمشي ليه نمشي مع امي ونجي معاها، بتخرج تقضي شي غرض كنطلبها نولي نخرج معاها، اما باش نخرج بوحدي ما بقيتش كنحلم بها، ما نخرجش ابدا. ايوا صافي جاو فيا الخطاب، كل مرة كيجيو فيا الخطاب. هذه صراحة حاجة تحسب لبا انه ما باغيش يزوجني صغيرة، عارف الا زوجني صغيرة غنرجع ليه مطلقه ويحل فيا عاوتاني. اللي جا كيخطبني تيقول ليه بنتي باقا صغيرة باقا صغيرة، بقات هكا كل مرة باقا صغيرة باقا صغيرة وحابسيني في الدار، ما نشوف الزنقة ما نشوف والو، عاد الا خرجت مع امي كي قلت لكم. ايوا دازت الوقت ودرت 18 عام، حتى لواحد النهار هو يجي خالي صاحبو بغى يتزوج، هو يقولها لصاحب خالي وخالي قالها لينا حنا، وصاحب خالي قالها لخالي وخالي جا قالها لنا حنا. قال لي راه واحد صاحبي كاين في الخارج باغي يتزوج. ايوا فاش قالها جا قالها لامي، قال لها راه واحد صاحبي باغي صاحبو يتزوج وداكشي، وفكرت في فلانه اللي هي انا. قال لها راه خدام برا، وقلت زعما علاش فلانه وصلت لسن الزواج علاش ما تزوجش بيه. ايوا صافي با ساق الخبار وداكشي، قال لي هي مرحبا قول لهم يجيو. فاش قالوها ليا، والمشكلة هو انه كبير عليا ب20 عام، يعني انا وياه كاين فرق بين السما مع الارض. وبقيت كنفكر كنقول قلت لهم وهذا اللي كبر مني هكا علاه مالني انا قداش، ويقول لي با شوفي رضينا عرام، ما تبقاي غترضي في عباد الله وتبقاي جالسة ليا هنايا، الناس غندير معاهم يجيو ديك الساعة نشوفوا عاد نحكموا. ايوا صافي هي هذيك بقينا، قال لهم جو نهار فلان فلاني، دار معاهم الوقت وجاو. ايوا جو في داك الوقت مداخل خالي وصاحبو وداخل هذاك السيد اللي باغي يتزوج بيا، وجايبين معاهم العائلة وداكشي. انا شفت صاحبو، هو طليت وانا نشوف صاحبو وقلت عجبني، واخا كبير راه تيبان عم الستينات، وهذا هو الراجل الا فالا. ايوا صافي قلت غادي نقول لهم بغيتو. ايوا حتى دخلت انا للبيت هكا، جلست سلمت على الناس ودخلت وجلست. ايوا هزيت انا حليوه، يلاه هزيتها بغيت نديرها فمي، هو قالوا لي وراه هذا هو العريس. ديك الهزة هزيت راسي لقيته هو الاخر، ما فيه ما يتشاف. عرفتي هو قال لك عنده كبر مني ب20 عام، يعني عنده، حسبوا نتوما العمر اللي قالوا لي عنده، ماشي عنده وتقولي عنده 80 عام، وتيبان كبر من عمره. عرفتي تصدمت وبقيت غير كنشوف ديك الحلوة، رديتها من عند فمي، بقيت شاده يدي حدا فمي ما حطيتهاش فيها، بقيت كنشوف تنقول الله يا ربي اش هاد الزهر هذا. هذا هو اللي زعما قلت راه غادي نتزوج وانت انا نمشي للخارج ونتهنى. الساعة رديت الحلوة للطبسيل وسكت، ما بقيت هضرت ما والو، بقيت كنفرك في يديا بالصدمة، ما بقيت عرفت ما نقول، ما بقيت عرفت ما ندير. عرفتي راه تيبان كبار مني، السيد عنده 38 عام، ولكن راه كتعطيه 88 عام، راه كبير بزاف في وجهه وبين عليه تكرفيت وحالته حاله، وانا راه صغيرة بزاف قدامه. ايوا صافي من مشاو الناس، ايوا قالوا لي شنو قلتي؟ قلت لهم اويلي اويلي على شنو قلت، راه السيد كبر مني بزاف، واش نتوما كتشوفوا شحالته كي دايرة. ويقول لي با انت علاش كتقلبي، شنو بغيتي؟ الا باغا تزوجي راه السيد هذا احسن ليك، بغيتي تبقاي تزنطقي عليه هنا راه حاجة اخرى هذيك. المهم شوفي انت اللي بان لك، راه الا ما بغيتيش هذا راه اول واحد غيجي من بعد هذا راه غنزوجك به كيف ما كان نوعه. انا قلت لك وانت تدبري راسك، هذا احسن ليك يديك معاه للخارج، ولا تزوجي شي مزلوط لشي واحد، راه قلت لك اللي جا من بعد هذا راه ما غنعقلش عليك، غنصيفطك معاه. صافي بقيت جالسة مع راسي كنفكر وانا نقول حسن ليا اش بغيت ندير انا بزينه ولا بصغرو، نتزوج ونتهنى من هاني تيديني معاه لبرا، وتا انا ندير المستقبل ونخرج من هاد الدار هادي اللي حابسيني فيها من هاد الحبس، ونمشي تا انا نشوف الدنيا ما تعرفي يصدق ليا اشنو فيها كاع. ايوا صافي شفت عييت وانا نقول لهم صافي واخا انا موافقة. صافي غير قلت لهم موافقة، ولا با عيط للسيد فاهموا على الوقت تريب الصداق وامتى العرس وكلشي، ولا قال ليه غادي نديروا تريب الصداق زعما، وديك الساعة نديها عند امي غتجلس مع امي حتى نهار نصايب ليها الوراق. قال ليه با ماشي مشكل. ايوا صافي هي هذيك، صافي دازت واحد المدة درنا ضريب الصداق. السيد ما كنهضر معاه ما تيهضر معايا، ما كنعرفو كي داير ما كيعرفني كي دايرة، زواج تقليدي ماشي 100%، 1000%. ايوا قلنا ماشي مشكل حتى نتزوج به، يقدر كيحشم ولا حيتاش كبير في العمر عليا ما باغيش يهضر ولا شي حاجة. صافي دازت المدة درنا عرس على قد الحال وصافي، وهزيت شطيطي ومشيت معاه لدارهم. داز كلشي بخير على خير هذاك النهار الاول. مع الصباح حتى جات امو كدق، دقت عليا عن النبوري وانا نحل وانا نقول لها صباح الخير خالتي. قالت لي يلاه نوضي شحال هادي الساعة؟ قلت لها كيفاش خالتي؟ قالت لي ونوضي نوجدوا الفطور، راه اليوم جايين عائلتك. علاش؟ شكون اللي بيدير لهم شي حاجة؟ شكون بيقابلهم وشكون بيوجد بنتي؟ يلا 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 نوضي ورينا حنة يديك. عرفتي تصدمت، بقيت كنشوف فيها راه ما كاين لا 7 ايام في المشماش لا 10 ايام التفاح والو. ايوا وانا نقول لها واخا خالتي، ما عرفت ما نقول لها، حشمت انا باقا الحنة في يدي ونايضه باغا نديرها نوجد الفطور ونغسل الماعن. قلت لها واخا خالتي. ايوا صافي لبست عليا وداكشي ومشيت عندها للكوزينه، لقيتها قالت لي، جبدت لي العجينة، قالت لي عجني الخبز ما نلقاو الناس اليوم باش يجيو. ايوا عجن يا ما تعجن، عرفتي غنكون عجنت تقريبا واحد 30 خبزه الا ما خفت نكذب. ايوا واحد شوية يلاه وجدي الفطور الناس اللي بيفيقوا وصافي. بقات عليا وهي واقفة، هي كتقول لي شنو ندير، ماشي زعما كتعاوني، ديري هادي ديري هادي ديري هادي ديري هادي. كاع داك الفطور تاع الصباح درتو انايا، وانا راه عائلتي راه ما غيجيو حتى العشية باش يجيبوا لي الفطور. صافي هي هذيك وبناتها هذاك النهار راه كاينين كاع الوساتي كاينين، زعما راه حاضرين العرس، حتى وحده فيهم ما فايقه على النبوري، انا العروسة اللي فايقه. ايوا صافي وجدت لهم الفطور وجدت كلشي حطيناه، عاد ناضوا لالياتي والعريسات، ماشي انا العروسة هما اللي عروسات، ناضوا عاد عدوزتي عاد فاق راجلي، ما قال لي حتى شي حاجة، لا علاش مالكي مفيقه في هذا الوقت، لا مالكي هادي ولا مالكي ديك، حتى حاجة، عاجبو الحال. ايوا صافي داز داك النهار في العشية جاو عائلتي زعما جابوا لي الفطور وداكشي، جابوا يعني جايبين كلشي، يعني ما نحتاجش انا نوض وندير شي حاجة، جابوا كلشي، داز كلشي بخير على خير، الناس حاضرين. العدوزه كتعامل قدامهم زوين وتقولي سعداتي بها. انا قلت راه واقيلا غير بصح نيت هما من العادات ديالهم هكا انني نوض وندير الفطور، وخاصني انا اللي ندير الفطور. صافي دوزتها هي هذيك، مشاو الناس كلشي مشى. الصباح الاخر نفس الحال، كتجي تدق عليا واشنو راكي دابا وليتي مولا الدار، نبقى كل مرة ندق عليك، نوضي وجدي الفطور. اش كنسموه هذا، شيخك راه كيبغي الفطور ديما بكري وتيبغي الخبز يكون سخون. ايوا نط على وعدي وسعدي، هذاك النهار درنا الفطور. ايوا صافي هذيك هي بداية حمار الطاحونه. من هذاك النهار انا هي حمار الطاحونه تاع الدار، كلشي كنديرو، اي حاجة كتخيلوها كنديرها انا في الدار. الناس راه عمرهم كانوا ياكلوا الخبز سخون، قالت لك ولاو بغاو الخبز سخون على الصباح، بغاو المسمن سخون على الصباح كل نهار، ما بغاوش زعما الخبز بايت ولا شي حاجة. هذيك المدة كاملة اللي كان راجلي تما انا اللي كندير كلشي. العدوزه كي سالات 7 ايام المشماش اللي normalement خاصني نكون انا كنجلس فيها في الدار زعما مرتاحة فيها، عاد نوض نشقى. مازال يلاه سالات قالت لي ايوا بنتي نوضي نخملو هاد الدار خاصها تخميله، عرفتي شحال تاع سميتو داز عليها، خاصها تخمل مورا العرس. ايوا خملتها من طق طق السلام عليكم، كوزينتها صالونها كلشي على ظهري وبوحدي. ايوا الرويجل كيشوف ما قال حتى شي حاجة، خارج داخل خارج داخل ما مسوق كاع عليا وعلى مالو تيتسوق ونجيب نخدي ديما. يا هاديك واحد النهار كنا واقفين في الكوزينة ما عرفت شنو قالت ليا، وانا نقول ليها لا ما عقلتش. قالت لي سيري جيبي لي شي حاجة مع السطح ولا ما عرفتش داكشي. وانا نقول ليها بلاتي غير نسالي هادشي اللي في يدي، كنت انا في الكوزينة غنسالي خالتي هادشي اللي في يدي وراه غادي نطلع نجيبو لك. وهي تقول لي كيفاش غنسالي هادشي اللي في يدي؟ قلت لك سيري جيبيه، هي سيري جيبيه ما تعاوديش معايا الهضرة. قلت لها كيفاش خالتي راه ما قلت لك حتى شي حاجة، راه غير حيت يدي عامرة قلت راه تنسالي ونمشي. مع ديك جاوبتها دخل راجلي، ايوا دخل مولاي السلطان، هو يقول لي كيفاش كتهضري مع امي بهاد الطريقة هادي، شكون انت تهضري معاها بهكا؟ قلت ليه ما قلت لها حتى شي حاجة. قال لي يحييك بالحياة حتى تهضري مع امي وتجاوبي معاها. ايوا فك هي من وحلتيها وبرك عليا، هاك بالك هاك بالك، وانا مازال عروسه يعني ماشي باطي باش تزوجت، راه غتكون واحد الشهر انني باش تزوجت. ايوا ولات مو كتفك وتعاود، الله يهديك ولدي الله يهديك ولدي ما ديرش في عقلك راه باقا صغيرة، الله يهديك الله يهديك. وهي بنت الحرام هي اللي جابده ليا الصداع وجا عارفاه كاين تمايا، هو اصلا من قبل غير كلمة جوج كيبقى يتنفخ عليا ويتنهزرني ويدور فيا. راه واحد التعامل راه تقولي لاقيني في الشارع. ايوا صافي دازت هذيك، هما حيتاش شافوا واقيلا هذيك الطريقة باش تزوجوني، قالوا راه مادام والديها زوجوها لواحد كبر منها لهاد الدرجة يعني باغيين غير يتفكوا منها، هادشي واقيلا اللي كان داير في بالو. وهما بحال حاسين بانني راه ما نقدرش نرجع لدارنا مادام زوجوني وانا صغيرة، راه ما غاديش يخليو يعني راه ما غيقبلوش بيا نرجع، وداروا فيا ما بغاو. المهم هذه وحده من بزاف، ومن التعامل الخايب، من التعامل ديالها. منين يجوا بناتها نوضي ديري مسمن فلانه كيعجبها المسمن، نوضي ديري التريد فلانه كيعجبها التريد، نوضي ديري هادي نوضي ديري ديك. ايوا وانا كنوجد اي حاجة بغاوها بناتها وتوحموا عليها بناتها وقت ما جاو انا كنوجدها، ويا ريت يعجبهم، ما كيعجبهمش. علاش درتي ليها هكا شو كي دايرة؟ ولكن انا راه كنطيابي على مزيان، اللي كلاه كياكل صباع وراه تيقول لك بنين، ولا طيبت لك غير المسمن تقولي هاد المسمن ما عرفتش شكون صايباه، ولكن هما ضروري ما تيعيبوا. ما علينا. المهم دازت المدة اللي جالس هو تمايا، مشى ما غيمشي، مشى غير خلاني حامله، مشى بواحد المدة قصيرة هو وصافي لقيت راسي حامله. ايوا العدوزه سقت الخبر بانني حامله، وهي تقول لي مالك عليها، علاه مع من مسابقة، شنو زعما باغا تشديه بالدراري، شكون قال لك حملي؟ قلت لها ويلي علاش شكون قال لي حملي، انا علاش مزوجه وزاني انا ما عرفتش، انا علاش قلت لك ما درتيش الاحتياط ديالك؟ قلت لها من الاحتياط انا ما عرفتش، ما قلتوش ليا، ما عطيتونيش، يعني ما عارفاش. ايوا صافي بقات تخاصم وتعاير وصافي ودارت وميكات، وبحال ما قلت ليهاش راني حامله عادي، باقي التعامل هو التعامل، نوضي ديري هزي حطي، بالعكس غا ما زادت كثر تقل، فيما هي شي حاجة ثقيلة تقول لك نوضي هزيها، ما كترحمنيش وما كتعقلش عليا. هما واحد المنط ولاو كيتصبنوا سيمانه سيمانه لا ولات فيهم الريحة، ولات فيهم هادي، خاصك تصبنيهم ولا تهزيهم تشمشيهم في السطح كل نهار. وانا يلاه باديه في الشهور ديالي الاولين، يعني كانت عينها فيا بغاتني نطيحو ولا شنو. اما راجلي حاجة فيه اللي شوية هو انه فاش قلت لي راني حامله عجبو الحال وطار بالفرحه، يعني كان باغي هذاك باغي زعما انني نولد. عرفتي ديك الحماله دازت عليا كحلة زحله، واحد العذاب دوزات عليا فيها واحد العذاب، لا وحمت وحمتو بحال الناس لا والو. وكنت هكا كنهضر مع امي، كنبغي غير نمشي عندهم، كيقول لي لا ما تمشيش. ما كنعيط ليه كنقول ليه بغيت نمشي، كيقول لي تشاوري مع امي. ملي نهضر معاها كتقول لك لاش بغيتي تمشي وانت يلاه جيتي، صافي انت دابا ما بقيتي بنتهم، انت دابا راه وليتي عروسنا، خاصك تبقاي هنايا، بقاي غادية خيطي بيطي، ويلاه تزوجتي فين غادية زربانه حتى العام ما كملتيه. هذه هي هضرتها، ما وحماتني زعما بحال الناس ما والو، عرفتي تكرفصوا علي بالجهد. اما مولاي السلطان نهار مشى عمرو هضر معايا، حد ولا كان كيعيط لمو يهضر معاها، ويوا كيقول لها كي دايرة فلانه، كتقول ليه لاباس عليها صافي. فين وفين في كدوز ليا التليفون، الو كي داير لاباس، وتجروا ليا وتدير هما باش يصوني عندي ويهضر معايا، انا لا ابدا. وديك باش انه يصيفط ليا الفلوس حتى هي لا، كيصيفط الفلوس لمو فقط، هي اللي كتصير وهي اللي كتدير، على اساس زعما راه هي اللي مصيره عليا وهي اللي كاسياني وهي اللي كتعطيني. كيصيفط لها الفلوس وهي كتدير. باش نقول لها شحال مرة كنقول لها خاصني بيجامه خالتي، خاصني بيا على دوك البيجامات اللي عندك كاملين بالسلامة ما قادينكش. كنقول لها راه هادوك راه اللي جبت معايا، قلت ليها بحال البيجامات اللي كنت جبت معايا تاع الصيف، وما عنديش بيجامات تاع البرد نهائيا. قلت لها والبرد دابا داخل وما عنديش البيجامات، خاصني بيجامات تاع البرد. قالت لي dépanner بهادوك حتى لديك الساعة ويحن الله. قلت لها راه دابا الحماله قريبه نولد، خصني نشري حتى انا حويجات، خصني نشري حويجات للوليد، يعني راه خاصني شحال من حاجة. قالت لي واخا دابا نشوف وصافي. خلاتني هكاك صافي حتى لواحد المرة وانا نعيط ليه انا راسي وقلت ليه شوف راه خاصني بيجامات، راه انا قربت نولد دابا وخاصني نعرف في بيت نولد وسميتو نشريو التربية شنو خاصنا نلبسوها. قال لي شوفي هادشي كامل سيري قوليه لامي، امي اللي غتكلف بكلشي، علاش تقوليه ليا انايا بحال هكا؟ يعني انا اساس مزوجه بمو ماشي مزوجه به هوايا. واحد النهار زغمني الله، كنت مجمعة مع دوستي في الكوزينة وانا نهضره تجبد هضره وانا نقول لها ما عرفت كيفاش الوراق تعطلوا، زعما راه بزاف عام تاع ليا ومازال ما خرجوش الوراق. شحال واحد كنسمعو كيخرجوا لي زعما في 5 شهور 4 شهور، وهي تقول لي شنو هو، انا اصلا عرفتك من الاول انت وافقتي عليه على قبل الوراق، طامعه يديك الصبليون. قالت لي شوفي نقول لك والله لا حلمتي بيهم شي هذيك الصبليون، والله لا حلمتي تمشي ليها الا ما بغيت انا، الا انا ما قلتش لولدي ديها والله لا مشيتي من الاخر حتى نشوفك انا مناسبة تمشي ونعرفك بالله راكي لايقة لولدي. شو قال لي تمشي تمايا وتقلبي عليه، احياني انا اللي عارفه كاش كتسواي. عرفتي تصدمت كنشوف اشنو درت ليها، وانا نقول لها الله يا خالتي الله شنو درت لك انا اللي كتقولي فيا بحال هكا، انا هي سولتك وزيدون هادشي نتوما اللي قلتو لينا النهار الاول انه غادي يديني معاه، داكشي باش سولتك انايا اش من عيب شفتي مني. قالت لي شوفي ما تزيديش معايا الهضرة، دويت معاك صافي سدي عليا هذا الموضوع. صافي قربت نولد، دازت مده يا لاله قربت نولد. ايوا كنقول لها انا كنحس هكا مرة هكا بنغازي في كرشي بحال هكا، وكرشي مرة كتقصح، وزاد كل مرة على مرة كتقصح اكثر. ويسحب لكم كنمشي عند طبيب ولا نتبع مع شي طبيب ابدا، حدي هكا كنمشي لسبيطار الحومه هما اللي متبعة معاهم. غادي حتى قلت لها خالتي ما غنمشيش عند الطبيب. قالت لي ولاش داروا سبيطار المخزن حتى تمشيش من طبيبه غتمشي ليه، حنا كنا كنمشيو عند شي طبه. ايوا صافي قالت وليت كنمشي للسبيطار المخزن تما فين كنتبع حتى النهار شدني الوجع. عرفتي كنحس دوك الوجعات في كرشي كنموت، وانا نقولها لها قلت لها خالتي راه واقيلا باغا نولد. قالت لي باقي عليك الحال. قلت لها راه كنحس بوجع قاصح. قالت لي قلت لك باقي عليك الحال، تبي تعرفي احسن مني، راه هذاك غير وجع كذاب. ايوا انا كنتوجع وهي يا والو ما رحمتنيش، نوضي ديري هادي، نوضي جيبي هادي، نوضي طيبي، نوضي. وكنمشي حتى الكوزينة ونبقى شاده في ال potager واقفة وكنتوجع. عرفتي داك الوجع راه مشى يقتلني. وصافي حتى طرطقات لي ديك السقيه كيبان لي داك الماء مهود من تحتي. عاد السيدة راه عرفتني بيت نولد، تقول لي نوضي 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 بيت ولدي مسخط الوالدين، نوضي نوضي. ايوا صافي هزاتني تجري. صحابي كاين شي clinique ولا عيطات لولدها يصيفط الفلوس لا ابدا، حدا داك السبيطار اللي داتني ليه، سبيطار صغير ديال الحومه، مشات تجري ليه، هما قالوا لها ديها للسبيطار الكبير. صيفطوني الحمد لله ربي وقف معايا انني ولدت عادية، ولدت طبيعي، ما دوزوني لا الفتيح لا والو. قالوا لي شوي كنتي غادي تدوزي الفتيح لانه قرب ينشف الماء على ال bébé على التربية. ايوا صافي الحمد لله وليت ولدت بخير وعلى خير، ولدت وليد على مزوينات وما شاء الله عليه. ايوا جات العدوزه شافت ولدها وصافي، ما قالت لي لا على سلامتك لا والو، هو ما عيط ما والو. حتى النهار الاخر فاش بتخرجني العدوزه هزتني وداتني للدار، هليه هو عيط قال لي كي بقيتي على سلامتك، قلت له الله يسلمك صافي، هادشي اللي قال لي وقطع. وكمل الهضرة تاني مع مو، شدات من عندي تليفون وهضرات معاه. هذاك النفاس داز عليا كحل حتى هو، تحابي عقلت عليا ولا دارت ليا غير كيفاش جينا كيجينا تحب دارت ليا شي حاجة سخون اللي كدار النفسات ولا شي حسوه ولا كي كنديروا الحليب بحبرشات ولا شي حاجة، ابدا والو يا اختي وتسوقت ليا. حتى جات ماما، جات مسكينه وصلت لها الخبر بانني ولدت، وقيله بغاتها تقابلني، ما فيها اللي قابلني ولا شي حاجة. جات ماما مسكينه جايبه معاها دجاج بلدي وجايبه ليا معاها تقاوت، مسكينه مصيبة ليا سلو ما خلات ما جايبه ليا معاها مسكينه. حتى داك سلو حطاتو ليا في البيت عندي، والدجاج بلدي حطاتو في الثلاجة، وناضت مسكينه كتوجد ليا. قالت لي كليتي يا بنتي شي حاجة؟ قلت لها والو يا ماما ما كليت والو. هي علماتها، حيتاش علماتها هذاك النهار اللي كنا غنخرجوا في السبيطار، علماتها نهار قبل. هذاك النهار اللي خرجنا حنا كانت هي مسكينه جات عندي للدار، وبعدا خلاها با ودا طاحت فيه تا هو الرحمة شوية ولا خلاها، جلست معايا مسكينه نفساتني ديك 10 ايام. ولكن راه ماشي غير نفساني، غير انا نفساني، انا عدوستي ولويساتي اللي طيباتها ليا مسكينه، هي اللي كتشقى مسكينه واقفة في ديك الكوزينة ومقابله عوض الله، اللي طيباتها مسكينه كتشنتف ليا منها واحد شوية تجيبوا ليا، وتجي عدوستي تقول لها اري ما ندي الناس ياكلوا. قالت لها شكون الناس اللي كاينين؟ الضيافة اللي دخلوا راه حطيت لهم حليوه واتاي وداكشي راه مشاو. وبناتي اللي جالسين هنايا شنو نعطيهم؟ قلت لها راه الدجاج دايرة زعما النافسه. قالت لها النافسه كاع تاكل هادشي كامل، عرفتي ما كتحشم ما كترمش، كتشوف امي كتعيا وكتسكت. تهز ليا مسكينه شي فخيض ولا شي حاجة وتجيبوا ليا هكايا، الا درت لي شي رفيسه ولا هادشي اللي كاين. اما باش زعما هي عقلت عليا، والله ما عقلت عليا، الله ياخذ فيها الحق في هاد النهار. بعدا على تحاب لكم باقي شرات ليا شي حاجة؟ انايا ما شرات ليا حتى حاجة، وتقول داك ال peignoir الاخر ما شراتوش ليا، حدها شرات للتربية، شرات ليها مانطا وشرات ليها البيسات ما تلبس وداكشي. اما باش شرات ليا انا شي حاجة والو. قالت لي راه عندك الحوايج لاش تضيع. حتى جات ميمتي مسكينه هي اللي جابت ليا، جايبه ليا مع مسكينه peignoir سخون، جابت لي واحد البيجامه سخونة، وجابت ليا باش نبدل من التحت حويجات الدخلانيين. بعدا الله يخليها ليا، هي اللي تفكرتني بعدا، وقفت معايا جمعت شوية. قالت لي راه خوتك صيفطوا لك الزروره داكشي، قالت لي اللي عطاوني باش نصيفط نجيبو لك، راني عرفت بنتي ما غتكوني خديتي والو، اش قلت نجيبو لك معايا، حيت انا مرة مرة كنهضر معاه هكايا ملي تنخرج. عدوزتي انا راه نهار جيت راه انا اللي وليت هي كيف قلت لكم هي الخدامة تاع الدار، مكلفة بالدار وبرا. كانت في الاول مازال ما كانش كتسخرني، اما من بعد وليت تقديه وتسخر. ملي كنمشي نتقدى الخضرة وداكشي كنت كنشيط، واخا كنشيط غير ديك دريهم 2 دراهم وداكشي وصافي، باش كندير recharge مرة مرة نعيط لامي، ما عندهاش ال connexion هي. ايوا كنعيط ليها كنهضر معاها شوية وصافي. ايوا وقلتها ليها، كنعاود ليها مرة مرة، كنقول لها امي راه مكارسه عليا هاد السيدة هنايا، وتسحابي داك الراجل باقي غيديني، راه قالت لي ما غيدينيش ومدوزه عليا العذاب. امي قالت لي واش غندير لك بنيتي، صبري يا بنيتي صبري، راه ما كاين فين ترجعي، راه بحال هنا بحال تمايا، هنا راه رجعتي غتشوفي الويل تاع باك، تمايا غتشوفي الويل تاع راجلك، اللهم غصبري يا بنيتي وانتي دابا حامله فين بترجعي مازال. هادشي اللي كانت كتقول لي مسكينه. ايوا فاش كانت جاية عندي ولات هذاك الشيء الفلوس الزروره اللي عطاوها خوتي مساكن وداك الشيء، وبا عطاها تا هو شي بركة وصيفط وتقدات ليا بهذاك الشيء اللي خصني، واللي بقى جابتو ليا مسكينه دارتو ليا في يدي. ايه والناس اللي كتجي كتزرر، هي كتدخل شي وحده عندي كتوقف عليها عدوستي، كتوقف حدايا غير تزررني تحطها ليا، تخرج هي من هنا عدوستي من هنا دير لها هاك تهزها، تقول لي هذه راه ديالي. علاش شكون كيزررهم ملي كيمشي عندهم؟ انا ماشي نتيا، هذه راه انا اللي غنشدها ماشي انتي. والله الا هكاك عين باين. ماما مسكينه كتبقى كتقول لي غير صبري يا بنيتي غير صبري، كلشي غير يفوت، قد ما جلستي غادي يلحقك الظل، غير صبري يا بنيتي. ايوا صيفط لها الراجل باش دير ليا الذبيحة حتى هي، شرات حاولي وطلعت للسطح ذبحات، ما تسنات نعرض انا زعما على خوتي ولا شي حد والو، هي وبناتها وكلشي ذبحاتك. بعدا كانت ماما تما كلاتها غير هي وبناتها، جاب الله ماما كاينه تما، خطفات ليا من عندها واحد الزلاك، اما ما عقلتش عليا. قالت لها ماما هاد الكبيده خلينا نخلوها غير لنفسها مسكينه ترجع شوية ديال صحتها وداكشي تعاونها. قالت لها كيفاش مالا هي اللي عندها فما، راه حتى حنايا وهادو اللي هنا شنو غنوكلهم؟ عرفتي ماما بقات كتشوف فيها ومسكينه تصدمت، قالت لي الله يا بنيتي الله، انا راني تصدمت في هاد السيدة هادي، لا اله الا الله، ما عرفت ما نقول لك. خطفت لها كيف قلت لكم هذاك الزليليك بزز، جابته ليا مسكينه وعطاتو ليا، وهكا مرة مرة كتهز الحيمات كطيبهم ليا وهكاك وكتسمع النكير. ايوا صافي وليت شوية شوية بعدا تقعدت وكنشوف هذيك المعاملة اللي كيعاملوها، وانا نقول لها ميمتي غير سيري الله يعطيك الستر، غير سيري بارك عليك، انا راه وليت قاده. صافي مشات امي وداك الشيء. ايوا نط انايا الشقايه عاوتاني تماره الكحله، كنسهر بالليل مع الدري يبكي ويغوط، ونصبح ونبقى بايته سهرانة، وخاصني نفيق على النبوري باش نطيب نعجن ونوجد الفطور مع الصباح. وهكاك ما كتسمعيها زينة، خاصك توجدي تجمعي الدار، والوليد يبكي من هنا، ملي نقول لها هزيه ليا تقول لي تهز واحد 2 دقائق وتبقى تعيط اجي لولدك اجي لولدك راه ما بغاش يسكت. شادو من عندها ونركبو في داك الظهر ونبقى نشقى به. عرفتي العذاب الكحل. ودازت شهرين عاد جا مولاي السلطان اللي جا يشوف ولدو، حتى جا بعدا. المهم هو حاجة اللي بانت ليا فيه هو انا فرحان بداك الدري بعدا، جا جايب ليه سميتو، جايب معاه ليه البيسات وما خلي ما جاي، وجايب معاه العاب زعما، وجايب وانا جاب لي واحد البيجامه هي اللي جاب، ما حتى شي حاجة اخرى ما تفكرني بها. والباقيه اللي بطبيعة الحال مو فكرها هي وخواتاتو، الكادويات مخيرين. حاجة وحده ما قلتهاش لكم بعدا، نهار الجلبه الاولى ديال ولدي مشيت معاه للسبيطار وسمعت العيالات كيهضروا على الفانيد مال الفانيد، وانا نسول وحده قالت لي راه كيعطوه هنا في السبيطار. هي هذيك دخلت عند الطبيبة وزاوجتها قلت لها عافاك انا راه يلاه والده وهكا ما بغيتش مازال نزيد على ولدي، عطاني شي فانيد وهكا هي تعطيه ليا. عاودت ليها قصتي وداكشي، مسكينه عطاتني بزايد. قلت لها عافاك غنبقى كل مرة فيما نجي بين نجلب لولدي غنديه بزايد، ولا لقيت الفرصة راه وكمل ليا غنعاود نجي ليه. وفعلا عطاتو ليا. انا قلت صافي ما بقيتش غنزيد معاه شي حاجة، دار معايا شي تاويل داني لهيه، وانت ديك الساعة نشوف ما دار معايا والو، بارك عليا غير هاد الوليد وهاد التماره اللي انا فيها نكبر ونصبر عليه. هي هذيك داك الفانيد غبرت لباباه لاطر، ما خليتش شي واحد يسيق ليه الخبر. كناكلو بالطيضه فاش جا هذيك الوقيته بقيت كناكلو، ما شافني حتى شي حد لا هي لا هو، ما علينا. ايوا صافي فاش جا ما عادي كيتعامل عادي. واحد الليلة وانا نسولو قلت ليه شنو درتي في دوك الوراق، راه قلتي لي غادي تديني مازال ما كاين والو. قال لي ما كاين والو دابا، قال لي راني دفعت ليك، شبيتيني ندير لك، راه انت اللي منحوسه. قال لي وراقك ما بغاو يطلعوا. انا كنقول كيفاش زعما ما بغاوش يطلعوا؟ قال لي هادشي اللي كاين، ما عندي ما ندير لك، الوراق راني دفعتهم، بغيتي تصبري صبري، ما بغيتيش ما مديكش لنا كاع، يلاه ضربي مع راسك، ضربي راسك مع الحيط شبيط راه كاع. قلت لها انا راه ما قلت لك والو، انا غير سولتك شنو فيها. وكاع دابا فاش ولدت وتزاد عندنا الوليد راه من الاحسن يمشي تما باش يدير حتى هو مستقبل وداك الشيء. ايوا بقى كيتصنت ليا وسكت ما جاوبني ما تكلم. ايوا صافي دازت ليا، بقيت انا الحال هو الحال، تما راه الكحله هو تيجي ويمشي ويجي ويمشي فيما جا. كان الناس تقدر كاين شحال من وحده تفرح راجلها جا، انا والله ما كنفرح ملي كيجي، انا كنكون بارك عليا غير تما راه الكحل اللي كنشوف مع العدوزه. ملي كيجي هو كتضوب لي على جوج المرات، ما عنديش الحق حتى نقول تنحل فمي، نقدر تنهضر غنهضر ماشي تنجاوبها شي جواب نيت كي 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 كيشبعني معيور. هذا الا ما شبحني راه عارفي راه شبع فيا معيور. ما بقيتش كنحملو يجي، كنقول له لا يجعلو يصاوب ليا شي وراق غير يبعد مني ويعطيني التيقار صافي، بغيت نبقى غير هانيه بارك عليا غير صداع ها هي. ايوا دازات الوقت تما راه الكحله اللي كنضرب وولدي مسكين وتكرفيس معاه وتا هو يسمع المعيور. فاش بدا تيحبو يجر شي حاجة ولا يدير شي حاجة تسمعوا المعيور، عرفتي مسكين صغيور وتبدا عليه يا الفاعل يا التارك درتي فعلتي. اما شحال من مرة نحصلها كانت ديك الساعة مازال كاع ما كنوكلو كتعطيه الماكلة، كتقول لي وكلي الدري باش يتوقت، نقول لها خالتي راه باقي عليه الحال باش ياكل. ويلي على باقي عليه الحال، انت بتعرفي احسن مني، انا اللي والده اكثر منك، يلاه انت بغيتي تعلميني اش بغيت ندير للدري. وما ما عندي ليها جهد، كنشوف كنعيا كنخليها كنقول لي الله ما عندي كي ندير. ايوا دازت المدة دازت الوقت، واللويسات خلاص هما صراحة الوحيد اللي الله يعمرها دار هو شيخي، ما عمرني شفت منه شي حاجة، ما كيقيسني بهضره ما حتى شي حاجة. داكشي اللي كتقول لي عدوزتي وجدي لي كنوجدو ليه، ما عمرني سمعت منه كلام العيب الا هي. مازال مرة مرة تنسمعو تيقول لي الله يهديك افلانه الله يهديك خلي الدريه عليك، راه هي قلتي لها ديري وديري وكدير، هما تقول لي اسكت انت انا اللي عارفه اش كتسوى، اسكت انت شكون دوا معاك. هكا هو درويش مسكين ما تيهضر ما كيتكلم. ايوا دازت الوقت حتى لواحد النهار مرض فيها شيخي مسكين. ايوا مرض واحد المرضى خايبة صافي، تدام الامانة امانته، ولا جا باه جا راجلي جاو خوتو، ايوا وداروا العزو وصافي. ديك الساعة مشى في حاله، بقات عدوزتي بوحدها. مرة مرة ولاو كيجيو عندها بنات اكثر من القياس، كانوا كيجيو مرة مرة. كاينه وحده فيهم قريبه تما ولات كل نهار جاية. بينا نونسو امي مسكينه، ام داك العزو خلاص داز عليا حتى هو، ياك حل زحل كله داز على ظهري. نطيب لهذا وكسكسو لهذا، واللي جا قالت لك بغا ليه الطياب وديري ليه كسكسو ديالو، واللي جا وجدي ليه. عرفتي راه واحد الحالة واحد الحاله، بناتها يدوروا فيا من هنا وهي تدور فيا من هنا، والمعيور والسبان ما نقول لكمش. كنصلي ديما، نوض بالليل ونبدا نصلي ونطلب سيدي ربي، نقول يا ربي دير لي شي تاويل الخير، راه انا الصبر بدا كيتقادى. حيت انا كنشوف ما عندي فين نمشي. واحد المرة مشيت لدارنا هكايا، ما جلست كاع بزاف، غا ماما هضرت مع عدوزتي قالت ليها صيفطيها راه كاين الخطبة تاع خوها وخاصة ضروري تحضر وهكا. ولات مشات معايا، كي جلست واحد شوية مشات طلباتها ماما قالت لها خليها غا هاد اليومين، ودخلاتني بالنفخه وتنطر وتعاود. وبقيت كان داك المرة كنعاود لماما وكنشكي عليها ويسمعني با ويقول لي سمعيني، اه حنا راه ما عندنا عيال بنات يتطلقوا، مشيتي لدار راجلك تما تبقاي، الا بغيتي تخرجي منها تخرجي منها ميته، اما باش تجي عندي هنايا راه ما تحلميش بها. صافي من هذيك انا عرفت راسي، انا قبل كاع من هذيك عارفه راسي ما عنديش فين نرجع. انا شو على المدرسة وخرجني منها، ما كنخليني نخرج ما ندرج الزنقة ما نشوفها، واخا غنرجع عندهم طلقه والله ما يعقل عليا. ايوا صافي بقيت كنطلب سيدي ربي ديما نصلي ونطلب سيدي ربي يدير ليا شي طريق ويفرجها عليا، لانه كنشوف راسي معذبة، ولدي بيكبر في واحد الوسط اللي خايب وغيعقدوه حتى هو غيمرضوه في حياته. كنقول يا ربي دير ليا تاويل الخير، يا سيدي ربي تسهل عليا، يا سيدي ربي دير ليا شي حاجة اللي نتيسر بها ولا نشوف كي ندير، يا سيدي ربي دير ليا تاويل الخير. هذه دعوتي اللي كنت ديما ندعي فيها، والله ما تندعي فيها هي ما كنقول زعما شي حاجة خايبة ولا، كنقول يا ربي دير ليا تاويل الخير حتى النهار اللي سيدي ربي بيستجب ليا لدعوتي. واخا ما عرفتش واش خاصني نقول هكا ولا لا. دازت تقريبا عام ونص على الموت ديال شيخي، حتى تبعاتو عدوزتي الله يرحم فيها شي عظم، الله يسمح ليا، تبعاتو وتهنيت في راسي. مرضت حتى هي، اصلا هي كان عندها السكر وداك الريجيم ديالها كاع ما متبعاه، ومهم عندها واحد الريجيم كاع مخربق، الا تشهات الحاجة حلوة تاكلها تدلع تاكل فيه ما مسوقاش وكاك كيخاصموا على بناتها، امي عندك تاكلي امي عندك هكا. صافي حتى تنكسات واحد النهار داوها للسبيطار تما ماتت. عرفتي ما نقول لكمش، صافي بناتها يبكيو من هنا وجاو ولادها والحالة، اش نقول لكم، الدمعة انا ما طاحتش من عيني، لان داكشي اللي دوزت عليا راني مش اش نقول لكم، راه ما قدرتش حتى السماحة ما قدرتش نسمح ليها، بقى قلبي مغلغل من جهتها، لان دوزت عليا سنين ديال العذاب. من غير راجلي ملي كيجي كي هو كيزيد عليا، خلاص عرفتي واحد العذاب دوزت عليا، لهلا يسمح ليها في هذا النهار. الجميلات غادي نضطر انني ندير الجزء الثاني، راه غتلقاو الرابط ديالو في اول commentaire، ما تنساوش تدخلوا ليه لانه غادي تكون فيه احداث غادي تبرد لكم القلب. ما تسمعوش هذا الشيء وتقولوا راها مدلوله، غادي تبرد لكم القلب ان شاء الله. يلا نتلاقاو في الجزء الثاني.